السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم من جديد. النهاردة معانا شاشة جاك موديلها NG-LD 32N. NG-LD 32N. الشاشة دي جاية بعطل بانل. مظهر العطل زي ما حضراتكم هوريكم كده. ادي مظهر العطل معانا. طبعا في الحالة دي هنتوجه مباشرة للتيكون، هنشوف الدنيا فيها عاملة ايه، هنراجع الجهود ونشوف كده المشكلة فين. تابعوا معايا. هنبدأ بقى نقيس الجهود كده على التيكون. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا هنا VGH قايس معانا 26 أو 27. VDD حوالي 16 أو 15 ونص. HVDD 7. VGL فين؟ VGL أهو. VGL مختفي. VGL مختفي. يبقى كده عندنا في جهود ناقصة زي VGL، وبقية الجهود مظبوطة. عندنا VCC 3 و3 اهي موجودة. يبقى كده عندنا VGL هو اللي مش موجود. طيب هل في حاجة فيها درجة حرارة عالية أو حاجة؟ IC دوت درجة حرارته عالية جدا. اوه. دي سي درجة حرارته عالية قوي. هنوضحه لحضراتكم حالا اهو. ثانية واحدة معايا. لو جينا حطينا هنا فلكس كده، بص في ثانية الفلكس بقى سايح وبدأ يتبخر، وهنا نفس الموضوع. عندنا هنا ايسيهين فيهم درجة حرارة عالية جدا. طيب نجرب كده تيكون تاني ونشوف الدنيا فيها ايه. انا عندي نفس التيكون بتاع ال جي. بسم الله الرحمن الرحيم. حاول كده نشوف الجهود. VGL لا يوجد. VGL لا يوجد. يبقى كده احنا عندنا مشكلة خارجية. VDD موجود،
والفي جي اتش. ادي الاتش في دي. اين هو الفي جي اتش؟ فين كان قدامي دلوقتي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ده الفي جي ام. ادي الفي جي اتش موجود. يبقى كده احنا عندنا نفس المشكلة مع نفس الارتفاع في درجة الحرارة. تمام. يبقى في الحالة دي احنا غالبا عندنا مشكلة ما في البانل نفسه. هنفصل كده الفلاتة ونجرب. كده احنا فصلنا البانل. نجرب بقى كده نشوف الجهود معانا هتظهر، الفي جي ال هيظهر معانا ولا لا. شوف كده. كده الفي جي ال ظهر معانا -5. يبقى احنا كده عندنا شورت في البانل. هنحل بقى كده مع بعض وندور نشوف الشورت فين في البانل. ما عنديش كده درجة حرارة بتعلى ولا حاجة، الدنيا كده مظبوطة. يبقى كده هنرجع التيكون بتاعها ونحل البانل، نحطها على الحوض او نشوفها هنحطها زي ما هي كده ونشوف المشكلة بتاعتنا هتحل ازاي. تابعوا معايا كده بإذن الله. هنا احنا اتأكدنا ان المشكلة في البانل، عندنا شورت في البانل في خط الفي جي اتش الفي جي ال. فاحنا هندور على الخط بتاع الفي جي ال، نمشي وراه لحد ما نوصل للمكان بتاعه على المسطرة، وهنقطع بقى جنب جنب كده ونجرب ان شاء الله مع بعض. هنقف هنا على خط نفسه بتاع نقطة القياس بتاعت الفي جي ال ونحاول ندور عليه على المسطرة. كده احنا وصلنا لها اهو. تمام. ادي كده من على المشط اللي على المسطرة. ندور بقى في الجنب اليمين والجنب الشمال عند النقط اللي هي بتاعت القياس اللي نازله على الكوف او من على حرف الكوف نفسه اهي. نحدد مكانها ونقشر بقى كده. تمام. والناحية التانية نفس القصة. تمام. احنا كده حددنا مكانها هنا وهنا. هنقشط مكانها كده عشان نقطع. هنبدأ من الجنب دوت. اما نيجي نقطع هنقطع بالشكل اللي هوريه لحضراتكم كده. هنقطع من الجنب ده كده. نتأكد بقى من القطع.
يعني نقطع من تحت شوية. مش هينفع القطع من فوق. تمام، احنا كده قطعنا كويس. بسم الله الرحمن الرحيم، نجرب. لسه الوضع كما هو. يبقى كده هنرجع الجنب دوت ونشوف الجنب التاني، ربنا ييسر الحال. هنروح بقى نقطع من الجنب التاني.
ده كده منظر القطع اهو. تمام، نجرب بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. نفس الوضع، نفس الوضع. طب ناخد قياسات كده، ناخد قياسات كده ونجرب. ثواني. لا يوجد. نفس وضع الفي جي ال. ده كده الفي جي اتش. طب احنا كده خدنا قياسات وعملنا دنيتنا كلها وقطعنا الفي جي ال يمين وشمال ومفيش فايدة. يبقى كده الشورت ده يا شباب هيبقى داخل البانل، والبانل ال جي الموديل دوت مفهوش حتى كفاءات جانبية ان احنا نشوف. ده هو البانل ده سي او جي. بعد ما قطعنا المسارات وبعد ما لحمنا ورجعنا الدنيا زي ما كانت، قلت لما ارفع البانل كده واشوف الدنيا فيها ايه، فلقيت المنظر اللي قدام حضراتكم دوت اهو. لقيت في حرق في البانل، في الكوف، في شورت اهو. الكوف شايط من هنا، في شورت اهو. هننضف كده ونجرب نشوف. ان طبعا احنا قطعنا المسارات من بره، فده اداني ايحاء ان الشورت طبعا جوه، لسه جوه البانل. فاحنا هننضف هنا كويس، ندوت الشورت دوت في المسار برضو بتاع الفي جي ال. كوف مخروم خالص اهو. نجرب كده. بسم الله الرحمن الرحيم. الشاشة فتحت معانا اهي يا جماعة، زي الفل والحمد لله اهو. بعد ما نضفنا الشورت اللي كان في الكوف اهو، والشورت اللي كان في الكوف نضفناه كويس، فرجعت الصورة تاني. يبقى كده كان عندنا شورت مازال والحمد لله اتصلح. اتمنى تكون المعلومة وصلت. اتمنى دعوات حضراتكم لينا بظهر الغيب لعل الله يتقبل دعوة منهم. متنسوناش من الدعم في القناة يا جماعة وشرفتوني.